بسم الله الرحمن الرحيم. هلا وجانا لقينا مرحبا بكم لفانوفيل. دونك في دروس مخصصة للسنة الأولى طب. إذا في الدروس المخصصة للسنة الأولى طب بعض المواقع المهمة التي سوف تحتاجونها في سنة أولى طب. إذا ندخل إلى جوجل، السيد جوجل، ثم نقول له موقع دراسة جزائري. موقع دراسة جزائري. موقع دراسة جزائري هو موقع مفيد جدا، يعني يحتوي موقع المدارس الجزائري. نكتب المدارس الجزائري كيفما جاءت الدراسة الجزائري. موقع الدراسة الجزائري، يعني هذا موقع الدراسة الجزائري، هذه المدارس نريد الدراسة. إذا حتى جوجل لم يساعدنا. إذا نكتب موقع دراسة جزائري، دراسة هكذا. يعني احتضر لوحة المفاتيح. يعني ندخل في موقع الدراسة الجزائري ونبحث عن التعليم الجامعي. هنا ندخل هنا ما هذه الأشياء، يعني الجامعي. ندخل في الجامعي، لا نريد الترجمة. إذا في التعليم الجامعي النخبة تكون دائما في الأمام، يعني في الأول. نجد تخصص طب في اليمين، في الأعلى، في كل أعلى. إذا طب، تخصص طب. يعني في تخصص طب نجد هنا بعض الدروس. لماذا تظهر لي هذه الترجمة؟ لا أريد الترجمة. اذا الدراسه.com/uns/uni-medicine، يعني او تكتب موقع الدراسه الجزائري. موقع الدراسه الجزائري، ثم بعد ذلك تضغط على زر الطب، يعني موقع الدراسه الجزائري تخصص طب. يعني في تخصص طب، يعني تجد هنا في الحافة هنا، يعني لأنني أنا بالهاتف حاليا. إذا تجد هنا موقع الدراسة الجزائري تخصص طب في الجزائر. قالوا عن تخصص طب، ماذا سيقولون عن تخصص طب؟ تدخل ماذا قال الناس عن تخصص طب. الجميع يقول، يعني يشرح لك الطب في كلمات جميلة. إذا برامج دراسة في تخصص طب. يعني ندخل في برنامج دراسة. أنا نكتب برنامج دروس سنة أولى. ثم يخرج لك البرنامج البيوشيمي. هذه البيبليكاسيون. إياكم أن تدخلوا في البيبليكاسيون، لأنها سوف تأخذكم إلى عالم البحار وتجد نفسك كيف تربي النحل في إفريقيا. يعني هذه هي، يعني بروغرام دو سيتولوجي، بروغرام دو جينيتيك. يعني يشرح لك البروغرام، الموضوع من وزارة التعليم العالي، من أجل أن تبحث عن البروغرام. إذا كنت تبحث عن، يعني هذا قديم، لم يقم بأبديت، يعني بتحديث الموقع، لأن الطب لم يعد يدرس الجينيتيك في سنة أولى. إذا نعتذر منها، لأن هذا الموقع، يعني كل مواقع في الجزائر، يعني حتى المواقع الأولى والأكبر المواقع، يعني عادة ما تكون مهملة، لأننا لا نملك ثقافة التحديث. أجل. إذا ندخل في دروس وكتب سنة أولى. نجد المومبر سوبريور. إذا نجد المومبر سوبريور ومومبر انفيريور، ونجد جينيتيك وجينيتيك. إياكم أن تدخلوا في جينيتيك، أنا ليست في السنة الأولى. on va donc c'est la deuxième année. donc histologie. نجد histologie، دروس histologie، دروس embryologie. لا أدري لمن هذه الدروس. المهم، يعني يمكنكم أن تدخلوا وتقوموا بتحميل هذه الدروس. ولا تنسوا لا تنسوا ماذا؟ لا تنسوا بالضغط على تعليق وتشكروهم على العمل، على العمل الجميل، وتطالبونهم بالأبديت. يعني هذا موقع الدراسة الجزائري، موقع ينصح به البعض. أنا شخصيا أحب الموقع الثاني الذي يسمى بالموقع تلمسان الجزائري. يعني موقع تلمسان، لأنني لأنني هنا بقرب من تلمسان. يعني موقع تلمسان، يعني يضع بعض الدروس. يعني موقع تلمسان أيضا كنت ويبلي، يعني تكتب ويبلي 13، لأن رقم الولاية هو 13، تلمسان 13، تيارت 14، الجزائر 15. يعني هذه أرقام. يعني ندخل في اسباس إتيديون أو ميديسين. في اسباس دي إتيديون أو ميديسين من موقع ويبلي التلمساني. يعني تجد بعض هنا تجد بالسنة، يعني بالسنة، كل سنة، يعني على حدة. وهنا ريزيدانا، يعني جميع يريد ريزيدانا. دعنا من السنة الأولى ندخل إلى الريزيدانا. نجد هنا في الريزيدانا دي بونك. نتعرف عن مجهودنا. يعني 11 سيكري بوغ سون انترنا. هي ريزيدانا لكنها على شكل انترنا. يعني تعرفوا عن جهودنا. هذه بيبليسيتي، إياكم أن تدخلوها. هنا لا سيري دي كوركو. سيري دي كوركو سيتي سيري مهمة جدا. ريزيدانا
يعني نحن الآن في السنة الأولى. هنا 5000 كوسيام أون بيولوجي. راح يتيليشارجي راح يتيليشارجيها 5000 كوسيام. من سيحل الكوسيام؟ يعني تجد الكتب هنا، كتب جميلة جدا في الأناتومي، أسئلة في الأناتومي ينصح بها. بيوشيمي ميتابوليك 150 كوسيام ينصحون بها أيضا في هنا في وهران. يعني ملبوسي جو بونس سي كوسيام يستعملونهم في ألجي. يعني فيزيولوجي 1001 كوسيام سي بوكو بور موا. دونك سيتولوجي 160 كوسيام، فيزيولوجي 320 كوسيام، اناتومي 100 1045 بزاف. المهم هذه لمن يريد الريزيدانا، ولمن يريد سنة أولى يدخل في سنة أولى فيجد درايفات. وهنا ميدسين دونتير، يعني أضافوا ميدسين دونتير. بريمير اني ميدسين دونتير. كيوريوزيتي، يعني الفضول يجعلني ادخل الى بريمير اني دونتير لارى ماذا يدرسون. بريمير اني دونتير يدرسون الاباراي ديجستيف، اباراي اندوكروني، اباراي جينيتال، يعني يدرسون بعض الاشياء مثل الطب. البيوشيمي ايضا يدرسون البيوشيمي كالجلوسيدات والميتابوليزم والبروتينات، البيو انرجيتيك، البيوفيزيك. لا ادري البيوفيزيك لماذا يدرسونها في كلية الدونتير. هنا نجد الاي ام دي للدونتير، ندخل في الاي ام دي للدونتير. اي ام دي تاع سنتينات الاناتومي، ندخل اي ام دي 1 سي بور دونتير. يعني نرى نستكشف ماذا يدرسون في الدونتير. نفتح الدونتير، نفتح السوجي. مانوفر لي بوغلي بيري ارتيكولير، يعني ارتيكولاسيون ايميروكوبيتال دو كود. هذه البيولوجي هذه البيولوجي التي دخلت فيها في المرة السابقة خرجت لي من جديد. سوف أخرج منها. يعني عذرا، هذه الأناتومي لتكسير دي ميسكل بيني. لا أدري، هنا هذه تبدو أنها خاصة بالدونتير، لا أدري. كونسيرنو لا تيرمينولوجي أو أناتومي ميديال سي برونش دو. إذا هذه كسيامات، يعني تجدون بعض الكسيامات ليس لدينا الوقت. إذا في الدونتير يعني تستعينوا بالدونتير من أجل هذه البريمير اني دونتير. فرما أيضا يوجد البريمير اني فرما حتى السنكيام اني فرما. المهم يعني هذا إسباس تاع الإنسان جميل جدا. يعني ندخل في البريمير اني 200. هنا نجد بعض الدرايفات، درايف يعني سمس أو تريماس. يعني هناك تريماس يعني بالثلاثي في تلمسان يدرسون بالتريماس. يعني يمكننا أن ندخل في الأناتومي ونجد دروس الأناتومي هنا هذا الموقع. يعني تجد الدروس هنا في الموقع، موقع تلمسان. إذا يعني لا يوجد أمور صعبة من أجل إيجاد دروس في الدروس كلية الطب. أيضا على ما أعتقد هنا في الأسفل توجد بعض الدرايفات لبعض الجامعات. مثلا هنا ندخل في جامعة مستغانم. هنا يوجد جامعة مستغانم، يعني درايفات مخصصة. جامعة مستغانم التي وضعها يعني زميلنا حمزة. ندخل في الأناتومي قد تغيرت هنا تغيرت، لكنها ما زالت دروس قديمة، يعني التي درسوا بها قبلنا في سنة 2014 2015. يعني دروس قديمة نوعا ما. قد يعني هناك اختلاف كبير، لكن ربما أعتقد أن البيوشيمي لم تتغير كثيرا من الأعوام في مستغانم هنا. يعني يمكنكم أن تجدوا دروس البيوشيمي التي لم تتغير كثيرا. ثم بعد ذلك هنا يوجد enregistrement vocaux دكتور حمودي. لا أدري إن كانت يعني تشتغل ميولوجي دو مون سوبيريور. يعني هل سنجد صوت سي صالح حمودي رحمه الله أو لا؟ يعني تيليشارجمون، يعني يجب عليك أن تحمله، ونحن لو حملناه سوف يقوم لنا بأخذ كل الكونيكسيون ولا نستطيع أن نرى. إذا يمكنكم أن تحملوا هذه الدروس السي صالح حمودي رحمه الله. يعني أيضا موقع آخر نختم به هو بودكاست دو Grenoble. On va cliquer aller, donc podcast Grenoble. Podcast Grenoble. Ici, normalement, c'est la podcast de la faculté de médecine, donc de la faculté de Grenoble. On va chercher médecine, donc
podcasts, vidéos médecine sont publiés. Donc l'université de Grenoble, elle a publié donc certains podcasts. On va cliquer ici. Donc myototique, c'est comme des cours comme les sages-femmes, donc des sages-femmes, je pense. Myotique, je pense, je sais pas. Donc biologie. Ici on trouve donc les cours. Ici par là, j'ai oublié donc le sein d'embryologie, de l'embryologie à l'allaitement. Membrane fœtale, cordon ombilical et liquide amniotique. Donc structure, rôle de placenta, développement de placenta. Donc ce sont des cours concernant, je sais pas, la myotique ici. Pardon. Donc ici, la biostatistique, santé, société, humanité, c'est la chose qui جابوها داروها لنا حنا في الجزائر بريمير اني ميتين خملوها من الباساس انا فقت بهم سونتي هيومانيتي هادو ما نشعرش له سوسيتي هما لا لي كور تاعها جابوهم 42 كور يعني 42 درس هذه في سونتي سوسيتي هيومانيتي فلسفه ولا ادري غولاسيون ميتا مالاد على ابروش دو مور يعني هناك بعض الدروس اسبيتيك يعني هذه الدروس يعني حتى انا يعني ربما سوف أدرس منها لأن عجبتني استوار لا فارماسي لاج مودرن فارماسي دونك يعني مهم الواحد يعني يزيد بعض الدروس هذه الموجودة هنا في غرونوب قبل أن يقوموا بغلقها أو يجعلوه يعني urgence un peu d'histoire petite histoire de la médecine occidentale يعني l'histoire relation médecin-malade je pense que c'est un cours intéressant relation médecin-malade. On va cliquer ici et le vidéo donc elle va commencer et pour donc ne pas voler donc les droits d'auteur il faut seulement donc citer ce site. Donc c'est un site que je trouve donc qui peut aider pour aussi il y a les cours biologie cellulaire, physiologie, l'anatomie. On va cliquer ici sur l'anatomie, on va trouver les vidéos, l'utérus. Ils étudient même les cours de deuxième année dans ce site. Donc il y a même les cours de deuxième année parce que la physiologie, les cours de la physiologie cardiaque de cette faculté sont très bien faits. Donc je vous conseille de voir les cours de la physiologie cardiaque. Donc c'est ça pour les sites que je vous donc c'était j'ai cité 3 sites pour vous donc pour m'amuser pendant cet été. Donc et enfin donc bien sûr on va faire un peu de pub. Donc youtube.com cliquez youtube.com/Mohamed Amin Academy. Donc on va cliquer Mohamed Amin Academy, on va aller donc elle va sortir une chaîne YouTube de la magique donc avec de magique. C'est je pense c'est ma chaîne. Donc c'est ma chaîne. Donc cliquez www.youtube.com et on va entrer dans playlist et vous trouvez donc les listes des cours concernant l'histologie ici. Tissu conjonctif, tissu nerveux, donc tissu glandulaire. Donc on va cliquer donc sur physiologie première année. Donc vous va trouver les cours la neurone, les cellules gliales, le neurone, donc transport membranaire, synapse et potentiel de repos. Embryo ici, j'ai fait l'embryo pour première année. Donc cliquez embryo. Donc apparaît donc 4e semaine, 3e semaine, 2e semaine, 1er semaine de développement embryonnaire. Donc et enfin donc vous trouvez un cloche, cliquez sur la cloche ici et donc je vous remercie pour votre attention et n'hésitez pas de cliquer sur j'aime, abonner sur ma chaîne, aider, aimer, partager et à la prochaine inchallah.